السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. يلا الحقي بسرعة الزيتون الاسود. لو بتحبي الزيتون الاسود، نصيحة مني اوعي تتأخري اكتر من كده وتجيبي الزيتون، لانه هو بيخلص بسرعة، يعني عامل زي المشمش كده، بيجي ويختفي من غير ما تحسي بيه. بصوا، انا ماما بقالها فتره مش كبيره قوي ولا صغيره بتعمل الزيتون، وبصراحه بتبعت لي كل سنه برطمان كده مخلل زيتون اسود، حاجه كده روعه. بعمله يعني انا ممكن اكل زيتون اسود، افطر الزيتون كده مع العيش وكوبايه شاي، يبقى انا كده بالنسبه لي اتسلطنت خالص. يعني لو مفيش اي حاجه موجوده في البيت، فانا بالنسبه لي الزيتون الاسود كفايه جدا. فالحقي بقى لو انتي بتحبيه. بصراحة شفت كذا فيديو لكذا حد بيعمل الزيتون الاسود، واللي هو يعني بيكبسه بالملح وينزل المرارة بتاعته والكلام ده. فوانا ماشية بالصدفة يعني كده لقيت عند الراجل الزيتون ده. الزيتون ده مش كلاماتس، الزيتون ده اسمه دولسي. فبسأله بقول له الزيتون ده حلو، قال لي الزيتون ده اسباني، اللي هو التاني مش الدولسي ده. مش تفاحي يعني. فقال لي الزيتون ده حلو جدا، قلت له انا عايزه اكبسه بالملح، قال لي اوعي، لو كبستيه بالملح هيتهري منك وهيتبهدل وهيضيع يعني. فقلت له طب اعمله ازاي؟ فقام قايل لي على الطريقه بتاعه المخلل بتاعته. وبصراحه هي اصلا ماما من الاول لما جيت قلت لها ان انا هكبس الزيتون بالملح، فقالت لي انا ما بخللوش غير في ميه بملح فقط لا غير. يا ماما معقول الحلاوه دي كلها في ميه بملح بس؟ قالت لي اه. ففعلا سمعت الراجل، كلام الراجل، هو قال لي ايه؟ بصوا، الاهم حاجه الاول ان الزيتون لو في اي حاجه معطبه او بايظه او حاجه، هو كان في زيتونه او اتنين في كل ده، غسلته كويس جدا. الزيتون الاسود عايز يتغسل كويس جدا، يعني فوق ما انتي تتخيلي. تمام. مش زي الزيتون الاخضر كمان. هعبيه كده في برطمانات زي ما انتوا شايفين. انا جبت 2 كيلو و2 كيلو، والبرطمان ده بياخد 2 كيلو، فقلت يعني يا دوبك يبقى كل برطمان هياخد نوع من انواع الزيتون اللي انتوا شايفينها دي. تمام. الزيتون ده اللي انا بقول لكم عليه زيتون اسباني، والزيتون التاني ده اسمه زيتون دولسي. حطيته بقى هنا في البرطمان كده زي ما انتوا شايفينه، وملى البرطمان على الاخر. وهجيب بقى الزيتون التاني ده وهغسله برضو. وهحطه في البرطمان، وهنعمل المحلول الملح بتاعنا. المحلول الملح بتاعنا بقى عبارة عن ايه؟ شايفين الزيتون ده مليان فروع ومليان حاجات كده، دوخني في الغسيل بصراحة. بس انا عارفة ان هو طعمه بيبقى حلو، ماما كانت بتجيبه وانا عارفة ان طعمه حلو يعني. المحلول بقى بتاع الملح بتاعنا عبارة عن بالظبط كده زي ما الراجل قال لي 9 كوبايات مية، ونص وكوباية ملح ونص كوباية خل. تمام. ما تستغربوش، الخل ما بيعملش اي حاجة في الزيتون. وعلى فكرة انا مجرباه في الزيتون الاخضر، وهوريكم الزيتون الاخضر في اخر الفيديو. هنفتح عليه بقى النهاردة، كان اول فيديو، يعني اول يوم افتح فيه. المقادير بالظبط يا بنات زي ما انتم شايفين كده: كوباية ملح، نص كوباية خل، و9 كوبايات مية. هو ده المحلول بتاع الملح بالظبط، وهو ده اللي انا عملته. طبعا المحلول ده ما قضاش البرطمانين، انا عملت نصه بعد كده. يعني عملت 9 كوبايات مية، وبعدين رجعت عملت 4 كوبايات ونص مية، عليهم نص ملح وعليهم ربع كوباية خل. بصوا، عايزه اقول لكم على حاجه كمان. انا حطيت هنا البيضه عشان اتاكد، وزي ما انتم شايفين كده اختبار البيضه طلع تمام. طبعا قبل ما بتحطي البيضة في قلب المية لازم تكوني غسلاها كويس جدا، علشان طبعا اي ميكروبات او اي حاجة. هبدأ بقى اسقي او احط الزيتون في البطرمانات كده، الزيتون ايه، المية في البطرمانات كده زي ما انتم شايفين، لغاية لما تتملي. اهم حاجة ان انت تغطي على الزيتون. هنا طبعا المية ما كفتش، فعملت مية تاني زي ما بقول له كده، نص كوباية ملح بقى، وعملت نص المقدار. هو الراجل قال لي كده. طيب هيتعمل بقى ازاي برضو، والمدة قد ايه؟ لمدة 20 يوم هتعملي الكلام ده، وتحطي البرطمان بتاعك بميته بحاجته 20 يوم. بعد ال20 يوم هتفضي المية بتاعته دي، وهتعملي نفس خليط او محلول الملح، وترجعي تحطي تاني على الزيتون بتاعك لمدة 20 يوم. طبعا انا لو كنت استنيت او صورت الفيديو واستنيت ال20 يوم ما كانش هينفع، لان هيكون الزيتون خلص وانتوا مش هتعرفوا تجيبوه وتعملوه تاني. تمام. يبقى واخدين بالكم بقى معايا، انا دلوقتي عملت وهسيب البرطمانات لمدة 20 يوم، وهرجع اعمل نفس الخليط ده تاني بعد 20 يوم، يقعد 20 يوم بعد كده يتاكل. هتطلعي البرطمان زي ما انا هوريكي كده في الزيتون الاخضر، في برطمان يعني شوية على قد كده.
تمام. انا قلبت الزيتون عشان اخلي كل الميه تتغلف، يعني تغلف الزيتونيه. كده كده انت مغطيه الميه بالزيتون خالص. تمام. هحطه بقى على جنب، بس هحط عليه ليبل كده او كارت بميعاد اليوم اللي هغير فيه الميه علشان ما انساش. تمام. هوريكم بقى الزيتون يعني بعد حوالي 3 4 ايام كده، شايفين لون الزيتون بدأ يفتح ازاي وبقى لونه روعه. يعني مش عايزه اقول لكم، انا حاطه هنا انا هغير الزيتون او هغير الميه يوم 27/11، فعشان ما انساش او ما اتلخبطش. شايفين؟ المهم الزيتون شكله يجنن يجنن بجد. ان شاء الله هتجربوه وهيعجبكم باذن الله، لان انا بقول لكم ماما مجربه ان هي تعمل الزيتون بميه وملح فقط، برضو ما بتعملوش باي طريقه تانية خالص. تمام. تعالوا بقى بينا نفتح مع بعض الزيتون الاخضر اللي احنا عملناه من فتره علشان تشوفوا هو بقى شكله ايه. اولا عايزه اقول لكم شكل الزيتون لما يطلع وتشوفوا ان الحمد لله الحمد لله لا في اي عفونه ولا في اي ريم ولا في اي حاجه، زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله تبارك الله. الزيتون اكنك لسه عاملاه. طبعا اللون الكهرمان انا مش هتحدث يعني ولا هتكلم عنه، بس زي ما انتم شايفين المنظر يجنن يجنن يجنن. كل ده طبعا قشر ليمون، وعلى فكره الليمون ده بيتاكل عادي. بصوا بقى انا بعمل ايه. انا ما باخدش بقى الزيتون من البرطمان علشان ما اديش فرصه للبكتيريا او للهواء ان هو كل شويه يدخل في البرطمان. فانا بجيب علبه صغيره كده على جنب، بحط فيها شويه زيتون علشان اخد منه براحتي خالص. هتدوقي الزيتون وهتشوفي لو هو ان شاء الله مش هيبقى محتاج ملح. بصي الزيتونه مش مهريه ولا اي حاجه، لكن لو طلع حادق سنه، يعني انا بتاعي ده حسيت ان هو حادق سنه صغيره، ممكن تحطي عليه شويه ميه عادي، بس طبعا ميه تكوني غلياهم ومبرداهم قبل كده، او تحطي عليهم شويه زيت وشويه خل. وده في ناس كتير بتعمله، انا بعمله في في الزيتون الاسود بصراحه، ما بعملوش في الزيتون الاخضر، بس انا حبيت اوريكم برضو ان هو ممكن يتعمل كده. وطبعا هتقولوا لي الزيت اللي احنا حطيناه كتير، هقولك ان الزيت مش هتغيريه بقى كل مره، يعني كل مره هتطلعي زيتون هتحطيه على الزيت نفسه علشان طبعا ما نستهلكش اي كميه زيت زياده عن كده. طبعا الليمون اللي انا خللته ده اول مره اخلله مع الزيتون. الزيتون خد المزازه كلها بتاع الليمون، يعني انا لما دقته هو ما فيهوش اي نوع من انواع المزازه، المراره بتاعته راحت وكل حاجه تمام. فغير الليمون خالص اللي بيتخلل لوحده، الليمون اللي بيتخلل لوحده بيبقى له مزازه كده وطعمه مميز. فمش عارفه بقى بصراحه اللي بيخلل الليمون بيبقى عارف كده ولا ايه. انا بصراحه اول مره اخلل الليمون مع الزيتون، وحطيت هنا الخل اهو، يبقى هاخد منه بقى على قد اكلي، لان مفيش حد بياكل معايا الزيتون قوي. وهغطيه كده، والعلبه دي هحطها في التلاجة وهرجع البرطمان تاني مكانه، وبالهنا والشفا. ويا رب كل اللي جرب الزيتون بالطريقه بتاعتي يكون فتح عليه ويطمني يقول لي الزيتون اخباره ايه. زي شايفين بقى الزيتون في العلبه كده شكله بصراحه زي الزيتون بتاع المحلات بالظبط، مفيش اي اختلاف ولا في اي اختلاف في اللون حتى. بسرعة بقى هاتوا الزيتون الاسود لو انتوا بتحبوا الزيتون الاسود علشان تعملوه، وبرده مش هياخد معاكم وقت، وعلى فكرة برده ينفع يستنى معاكم رمضان عادي. يا رب الفيديو بتاع النهاردة يكون عجبكم، اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.